الدور الإعلامي المخابراتي الذي تقوم به هيئة الإذاعة البريطانية، تقوم به قناة الجزيرة. قال مؤلف كتاب وين ماشي بينا سيدي إن مثل هذه الحال تنطبق بالتأكيد على قناة الجزيرة نفسها التي تعتبر الذراع الإعلامية والمخابراتية لدولة قطر والحلفائها، حيث بدأ الدور الإقليمي لهذا البلد الصغير يتنامى بشكل لافت في السنوات الأخيرة. فهذا البلد الذي لا يعرفه الكثيرون إلا كمرادف لقناة الجزيرة لم يكن ليسحب البساط من تحت أقدام دول كبرى في منطقة الشرق الأوسط لولا هذه السطوة الإعلامية التي اكتسبها عن طريق هذه القناة الحربية. لقد ثبت أثناء الاحتجاجات الليبية أن من قدمتهم الجزيرة كمعارضين على أساس أنهم من داخل ليبيا مثل ذلك كذبا واضحا. قال: لقد كنت شاهدا على استضافة الإعلامي المنشق ثم العائد ثم المنشق المسمى سليمان دوغة الذي استضافته الجزيرة في استديوهاتها بالدوحة في الأيام الأولى من الاحتجاجات، وكان للقذافي وأبنائه من الشتم والتهييج الحظ الأوفى الذي لم ينله من قبل، رغم أن هذا الطفل سليمان دوغة هو أول من بسط له سيف الإسلام الطريق وأعاده إلى ليبيا ونصبه مديراً عاماً على إمبراطوريته الإعلامية. قال: انتهت حلقة البرنامج المباشر ومرت الليلة بسلام. في اليوم الثاني استمعت إلى صوت متدخل بالهاتف، هذا صوت سليمان دوغة واسمه وصورته على الشاشة. من أين يتكلم شاهد العيان هذه المرة؟ يتكلم من طرابلس، يتحدث بنفس الطلاقة وبنفس التهييج. لقد صدمت فعلا بسياسة الجزيرة، فالرجل لم يتصل بها من طرابلس، لأنه لو ثبت ذلك فعلا لكان دوغة في عداد المفقودين. فلسائل أن يتساءل لماذا لم يقع إيقاف دوغة في مطار طرابلس عند عودته من قطر بعد كل الشتائم التي كالها للنظام، وكيف دخل ليبيا ونحن عايشنا ما قاله في حق القذافي وأبنائه. لو حدث ذلك وهذا ضرب من الخيال، فالأحرى أن يكون اتصال دوغة من مكاتب المخابرات الليبية وتصح عليه العمالة المزدوجة، أو أن ليبيا واحة ديمقراطية ننفر منها في الصباح ونحتضنها في المساء. والحقيقة أن السيد دوغة كان يتصل من داخل قطر ويوهم المشاهد أنه اتصال من ليبيا، فبإمكان الجزيرة أن تقول إنه اتصال من زحل أو من عطارد، فلا أحد بإمكانه تكذيب ذلك. فانتبهوا معشر المصريين، واعلموا أن أكثر ما يصب في آذانكم وترونه بأعينكم مما هو مسطور مكتوب في الوسائل المختلفة، اعلموا أن هذا كذب أبلغ، وإنما هو من حروب الجيل الرابع يتقاتل المصريون ولكي يصدق فيهم على أرض الواقع، وأهيج مصريين على مصريين حتى يقتل الأخ أخاه وحتى يسبي الأخ أخاه. اتقوا الله أيها المصريون، لعلها تكون الفرصة الأخيرة، لن تجدوا بعد ذلك. وأسأل الله السلامة لهذا البلد ولجميع بلاد المسلمين. لن تجدوا إذا وقع ما يريدون دموعا تريقونها على وطنكم، لن تجدوا سوى الدماء حتى تجف، وستندمون ولا تحين مندمي. فالفرصة في أيديكم، اتقوا الله في بلدكم، اتقوا الله في دينكم، اتقوا الله في لحومكم، اتقوا الله في دمائكم، اتقوا الله في أبنائكم، اتقوا الله في نسائكم وأعراضكم،
اتقوا الله في حفدتكم، اتقوا الله في العالم الإسلامي كله، فإنما هو بكم. إن علوتم علا وإن ترديتم تردى. حفظ الله مصر وشعبها وجيشها وقادتها وأمنها، وحفظ عليها سلامتها، وجعل كيد أعدائها في نحورهم، وأدار الدائرة عليهم. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، وحسبنا الله ونعم الوكيل.